اليوم غادي نديكم معايا الاكسيون، خاصني في شي حاجه فغادي نديكم واحد الدوره تمايا. غير بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش اكسيون، هو واحد المغازا كاين في اوروبا، كيكونوا فيه الاثمنه ديال كاع هادشي اللي كيتباعوا فيه كيكونوا رخاص يعني بالنسبه لي مغازا العاديين. وغادي نضرب لكم واحد الدوره تشوفوا لي برودوي اللي جابوا، ديما كيكون عندهم لي زاريفاج، فغادي نحاول نبدا دو طون زون طون نحط لكم بعض الفيديوهات على لي زاريفاج. وإلا كان كيعجبكم بحال هاد الفيديوهات خليوها ليا في لي كومونتير باش نبقى نديرهم لكم، وكنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ويلا نضربوا واحد الدوره. فغادي نوريكم بعض الجديد اللي جابوا. كاين عندهم هادو ديال الفراشات، المعالق والماس ديال الخشب، جابوهم ب 79 سنتيم بالأورو، فيهم 24 بياسة. وكاينين حداهم عاوتاني هادو ديال هادو اللي باطوني ديال البومبو، هادو تقدروا ديروا بهم لي بروشيت ديال الخضره ولا ديال لي فروي ولا حتى ديال اللحم. وهادو عاوتاني كتحطوا فيهم الا بغيتو ديروا فيهم المقبلات، كاينين في لي طاي، كاينين كبار وكاينين بحال هادو صغار، جايبين فيهم حتى لي كورني. ها همايا هاد لي كورني جايبين فيهم، كاينين فيهم باش نقول لكم شحال من بياسه، 8 ديال البياسات، وكيبيعوهم ب 69 سنتيم. هادو زوينين، ديروا فيهم في الصيف مثلا ولا حتى في الشتوى، ديروا فيهم هادوك المقبلات ديالهم. جابوا هاد ديال البلاطوز ديال الحلوى، فيها 12 بياسة ب 4 تقريبا 5 ديال الأورو. كنت تعرفوا بلي هاد بحال هاد الشيء ديال الحلوى كيكون غالي مثلا في كارفور ولا في لو كلير ولا كيكونوا غاليين، فهما تجيبوهم بواحد الأثمنة زوينين. هادي عاوتاني كتحل، هي مربعه ديال الحلوى، هادي جايبينها دايره 6 ديال الأورو، هي زوينه. كاينه هادي دايره، هادي اللي دايره 3 ديال الأورو، اثمنه مناسبه. هادي حتى هي زوينه، هادي ديري ليها 3 ديال الأورو. هادي حتى هي زوينه ديال الحلوى، لي ديمونسيون ديالها 25 على 20 ولا 15، كتجي زوينه حتى هي. خديتها عندهم فتقريبا دايره ب 4 أورو. هادوك لي بواط لو كونسيرف اللي كيستعملوا، ها هما شوفوا كي داير هاد الديكور ديالهم، هادو زوينين. شوف هاد لي دو كولور كاينين، هما ب 1.77 زوينين هادو. هنايا غادي نديركم غير واحد الجوله سريعه على بحال لي جوي ديال الدراري الصغار، يكونوا فيهم من كل مره كيجيبوا شي حاجه بحال هادي لا باطا موبلي للدراري. هادو دي جو كل مره راه كيكون كتبين لكم السن ديال الدراري اللي يقدروا يلعبوا بهذوك الالعاب. هنايا كاينين دي بوزل، هنا كاينين دي بوزل ديال الحيوانات. بحال هاد لي بوزل فيها 100 بياسه، ديري ليها 2 ديال الأورو تقريبا. هادي واحد اللعبه حتى هي فيها بحال الفران وباش كاين فيها لا باطا موبلي. هيا
لاباط موديلي، وهما لي ساعات فيها دوك بحال دي موديل اللي يقدروا يصايبوا بهم الحلوى ولا يصايبوا لهم شي حاجه. بحال هذا مثلا هاد اللعبه دايره 19.95€. وكلاس كاينين هاهما، كاينين وحدين اخرين يعني غير سيروا الا بغيتو دي جوال للدراري الصغار راه كاين لو شوا، كاينه لا بانتور الا بغاو يبداو يديروا صباغه بغاو يعني طالع لو شوا. هنا عاوتاني كاين دوك لي ستيكرز اللي كيبقاو يلصقوهم. شابو بيجامات ديال الدراري صغار بحال مثلا هادو كيكونوا تقريبا هادي مزيانه. بحال هادي مثلا من 78 سنتيمتر حتى 80 تقريبا الدراري ديال 9 شهور. فدايرين ليها 5 ديال الاورو. وهادي فيها 3 انصامبل، فيها التريكو والسروال والبابوا، دايرين ليها 5 اورو حتى هي. ثمينه فرانشمون زوينه. وعندهم دي برودوي هنايا ديال الدراري الصغار، كاينين سكاتات، كاينين حتى لي بيبرون ديال افنت دايرين لهم مثلا هنايا 7.95€. هنا كاينين الفوطات، هادو ديال الديكوراسيون كيجيو في الحيط بحال هكا على هاد الشكل. كاينه في هذا وكاينه في هاد الشكل هذا. هادو دايرين ليهم 7.49€. تمام زوين. هنايا عندهم المكانات شافوا بحال هاد الشكل. انا كنت خديت بحال هادي ولكن في واحد دايره في البيج كذا، راه كاين عندهم هنايا، كاينه في هاد اللون راه كبيره هادي، وكاينه في هاد اللون هذا. دايرين ليها 9.79€. بس كاينين صغار بحال مثلا هادي فيها بحال لي بير لداخل. هادي دايرين ليها 2 ديال الاورو، لا 1.88€. نشوف عاوتاني هادو كيفاش دايرين، نيونين هادو ديكوراسيون. هادو دايرين ليهم 2€. دايرين لهم 2 ديال الاورو 29. وكاينين بحال هاد الشكل هذا. هادو كيكونوا اكثر للديكوراسيون على انك تشعلهم، على انهم تقدروا تستعملوهم باش تشعلوهم ماشي مشكل. الناس كيعجبهم الديكور ديال الشميعات، جابوا هادو جداد هما فيهم 4 داخل ب 3.49€. وكاين عاوتاني هاد الشكل. لا هادو دوك شميعات اللي كيكونوا الداخل اللي كيتشعلوا بوحدهم، هما بحال هكا فيهم 24 شمعة. دونك كيديروا لهم الحجر ب 5.79€. وكاينين هاد الشكيلات هادو اللي كيتحطوا في الطبلة. هادو دايرين ليهم 5€. اثمنه مناسبه. هادو دي زرابي ديال دي طابي ديال
لي بيكنيك خرجتو مشيتو درتو شي رحله شوفوا كيفاش دايرين زوينين هادو تا هما كاين عندهم بشكيلات هكا وكاينين عاوتاني هكا من غير هادو جايين بحال هكا حتى هما زوينين. هادشي اللي كتشوفوا برا هو الان وهادو اللي هما هادو اللي كيتلاقاو هادو اللي كيديروا بين الشجاري باش كتبان ما عرفتش كيفاش كيقولوا ليها كيجيو بحال هاد الشكل هكا. هادو دايرين 6 اورو. هادو كتحلوهم وكيدخل فيهم غير الهواء تيوليو بحال دي فوتوي تقدروا ديروهم في لابيسين ولا الا كنتو خارجين ولا. هادو دايرين 9 اورو 95. بالنسبه للمكياج عندهم هاد لي زيبونج كيبيعوهم بحال هكا مثلا هادي فيها 10 ديال البياسات فيها كيبيعوها ب69 سنتيم وهادي راه فيها بزاف هادي فيها بزاف انا قلت لكم فيها 36 بياسه ولكن دي فورم مختلفين بحال هادي دايرين ليها و 99 تقريبا 2 اورو. بس عندهم شي ديال كاينين المكياج كاينين هنا لي بانسو ما عمرني ما جربتهم. المهم عندهم دي بانسو هنايا بحال هادو دايرين 4 اورو و 79. هادي فازين ديال الشفايف هادي دايرين ليها 78 سنتيم. شوفوا بحال هاد لي باليط هاد ماشي الباكاجين ديالهم هادي فيها لي كولور فيها 5 لي كولور كيفاش دايرة بحال هادي دايرين ليها 3 اورو تقريبا ثمن مناسب. هادي فيها 5 ديال لي كولور هما لي كولور اللي فيها داير ليها 2 اورو 49. بالنسبه للناس اللي بغاو يتابعوا في الماركات لا راه مزيان زعما ماشي شي حاجه تقدروا يجربوهم ما عجبوكمش ما عجبكمش خصو فيهم الفلوس بزاف. هادي حتى هي باليت ها هما لي كولور اللي فيها هادي دايره 1 اورو دايره تقريبا 2 اورو. هادي عاوتاني هادي فيها كريون فيها ماسكارا فيها لي بلوش وفيها ايلاينر. هذا هما اللي شنو فيها ماسكارا ايلاينر و بارا بوبيير والهايلايت دايره 3 اورو 33. فرانشمون هاد لي برودوي ديالهم راهم زعما ما بيهمش. انا ديجا كنت شريت عندهم واحد لاباليت صغيره جربتها زعما كان ما بيبيهاش كتجلس. وهنايا عندهم شفت ما بقاش كاع كناخذ هذا ديال ان ماسك d'argile du charbon végétal pour tout type de peau داير 1,99 غير بالنسبه للاكسيون راه ماشي ديما كتلقاو نفس لي برودوي في كاع لي زاكسيون كنمشيو تشوفوا البرودوي اللي كاين. هادو كيتباعو دي كريم دو مان هما زوينين جربتهم هادو لا ولكن هادو جربتهم زوينين هما دايرين الاسميات ديالهم بحال مثلا هنا عندكم شحال ديال لي يوتيوب 4 دايرين 4 اورو ما غاليينش الثمن ديالهم زوين.
هنا جابوا دي تروس بحال هكا كاينين فيهم بحال مثلا هادي فيها 11 بياسة، هما فيهم دي كريم، فيها لا بروسادون، فيها المهم فيها بزاف ديال الحوايج جايبينها ب 4 اورو تقريبا 5 اورو. كاينه هادي حتى هي بحال هادو اللي كادو كيجيو زوينين، يعني ماشي مرات لي كاليتي ديالهم زوينه بحال هادي.